جبت الدراجة مالتي، وقفت على السكه، قلت اليوم افلشه تفليش. بعدها جبت له الطياره، قلت اليوم اطلع بيه قبل وافلش القمره مال القياده. واخر شيء جبت له الدبابه، قلت اليوم احرقه. المهم طلعت له بالسيارة ال sport مالتي ولحقته ركض ركض ورا القطار السريع. جبت الدراجه، وقفت على السكه، قلت لو انا لو انت، ضربت على القمره، قتلت السائق، لكن مشكلة القطار طلع بيه قبل. وهنا جبت المهمة الثانية وهي الطيارة الخرافيه، وهنا فلشته، لكن فلشني وطلع قبل. بعدها قلت ما منها، لازم اجيب الدبابة الخرافية مالتي شنو نظامها بالبيت. طلعتها وشغلتها، دزت لها بنزين، وهنا وقفت على السكه. خفت بالبداية لا يفلشني، قلت يلا ما يخالف، هي خسرانة خسرانه. وقعت من السكه، لكن عدلت الدبابة باللحظات الاخيره. اجى القطار، اجى المشمشه مسرع. هنا أنا جربت السبطانه، فلشت، ضربت عمني، لكن وقف، ولكن بالاخير طلع. ظليت افجر الحاويات مالاته، المشكلة كان كلش سريع. اخر شيء لحقته بالسيارة ال sport، وقفت قدامه وقلت اليوم راح الزم له ال RPG، ونزلت من السيارة مالتي، طلعت له ال RPG الخرافيه، وهنا حراريه، هاي صاروخ باليستي راح يلحقه، وظليت اضرب اضرب، لكن المشكلة ما وقف. واخر شيء انقهرت، فجرت سيارتي لان ما.